دايما في سؤال بيتكرر: إيه هي الخطة السحرية اللي هتجيب أسرع نتيجة؟ بس هل ده السؤال الصح أصلاً؟ الإجابة ببساطة مفيش حاجة اسمها كده، اللي بينفع لشخص مش شرط أبدا ينفع للتاني. السؤال الصح مش إيه الأفضل، لكن إيه الأفضل لمين؟ الموضوع كله تفصيل. أول عامل لازم يتحدد، هل الشخص رياضي محترف ولا مجرد شخص عادي بيتمرن عشان صحته؟ تاني حاجة الهدف نفسه، هل هو بناء عضلات، خسارة وزن، ولا مجرد الحفاظ على اللياقة العامة؟ والوقت كمان عامل مهم جدا. الخطة لازم تكون واقعية وتناسب جدول أي حد اليومي. طبعا السن بيفرق. استجابة جسم شخص في العشرينات مختلفة تماما عن حد في الأربعينات. ومستوى اللياقة الحالي برضه، الخطة لازم تناسب مستوى الشخص سواء كان لسه مبتدئ أو متقدم. وأخيرا الحالة الصحية العامة، أي مشاكل صحية لازم طبعا تتاخد في الحسبين. طيب، إيه اللي ممكن يحصل لما حد يمشي على خطة مش مناسبة ليه؟ النتيجة بتكون إرهاق وإجهاد مستمر، والجسم مش بيستعيد قوته، وبالتالي مفيش أي تقدم بيحصل. ناس كتير بتفتكر إن السر في شدة التمرين، بس الحقيقة إن السر في حاجة تانية خالص. السر هو الاستمرارية، القدرة على الالتزام بخطة مناسبة على المدى الطويل هي اللي بتجيب نتيجة فعلا. يعني خطة بسيطة لكن فيها التزام بيها أحسن بكتير من خطة مثالية بنتعب منها بسرعة. الخلاصة: أي خطة مهما كانت ممتازة ملهاش لازمة لو مش مناسبة للحياة اليومية. فالسؤال الأهم اللي كل واحد لازم يسأله لنفسه: هل خطتي دي فعلا متفصلة عليا ولا مجرد خطة وخلاص؟